مرحبا بكم في فيديو جديد. كاين انا اميره. اليوم غادي نبارطاجيو معكم الاجواء ديال العيد، فيها كل شيء. اش بان لك اميره؟ اليوم قالت كتغسل الكرشه، غادي نغسل كلشي كاع، كلشي نغسلو. اليوم ما كاين غير الروينه والبلباله. غادي نبارطاجيو معكم الاجواء ديال النهار عندنا ديال العيد كاملة، واميره غادي تغسل الكرشه. oui. وريو ال outfit، انا نوريكم ال outfit ديال اميره. ورينا نشوف. ويلي ويلي، لابسه البيجامه ديال 600 الاخوان. اي واش مع راسك؟ كيفاش ما دايرة غالية عليك، ياك نحيد لك هادو وجي نريشك. صافي، اجي نوريكم فين كاين الحواله ديالنا. السلام عليكم. إيه، لاباس؟ كديري؟ ها هما فوق هنا كاين الحولي ديالنا والحولي ديال اختي. كاين طح؟ هذا نزم رابع. راه هو راه. خفيف هذا. شو هو هذا؟ فين هو الاخر؟ هو هذا؟ لا، هاو ناعس. فين هو اللي ناعس؟ ها هو الاخر. قلت نادي. الاخر ليه؟ عرفتي شنو دير لهم؟ غتشد واحد آه، قلب وقف. وواحد غيبقى تابع. مشينا فيها اليوم. هاي خويا. عادي. حبسوا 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 حبسوا. زيدهم تما شدهم بجوج، عاد زيدهم تما وشدهم بجوج. شدهم جوج. ترى الصمت، كندير الصمت، ترى لا شي. حبسوا حبسوا حبسوا. كيف ما ديري فيه. سيسي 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 سي. سي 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 سيسي سيسي سي. هذا هو الضحية الأول، هذا هو الضحية الثاني. سيكون ضحايا اليوم. مالك؟ شوفي هنا. لا لا لا. مالكي أميرة؟ كي جاك الحولي؟ عافية مسكين. راه باقا ما شافتهاش. لا راه مزيانة هذيك، راه الهنود. ماما. المهم الاخوان، ذبحنا الحولي الاول، باقي الحولي الثاني. الوقت فين نصور لكم راه ما كانش، كنا خدامين تبارك الله. حيدنا راه جوج حواله. الوقت ما كاينش فين نصوروا لكم. يا خويا وركوب الخيل يا العلامة. صافي. اشنو فين هو الشيء؟ الروينه والبالة تعاودوا تعاودوا. كانت محكه ديال مسقال الدفران هادي ما عرفوش يغسلوها. هاتو ما عرفوش يغسلوها، والله يبقى فيكم تعطيكم القطار البانيه. هاتو عرفوش يغسلوها. غير كبيرة تهز هادي وتقول وهذيك تهز ديك هادي ما سقطت وقع على هادي. واما كاين شي واحد مسخ الدفران كيغسل الكرشه قبل ويعاود الصباع نديرو ها ها ها. ونوضي الحاجة، نوضي انت اللي بنتي غادا تكفيني ولا شي، نوضي باردة. واخا يلا انا غنوض غندير لهم الروينه بالبارح. يلا بنتي يلا بالبالة يلا. واش الاصدقاء، اليوم صراحة ما صورتش لكم بزاف ديال الفيديوهات، ما خديت لكم لقطة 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 من كل حاجة. مع كاين غير انا والوالد وكانوا جوج ديال الحواله، donc كانت القضية معنكشه بزاف باش نصور ونعاون الوالد، كان ما لقيتش كي ندير. فواحد الجو بعدا كاين خطير ديال بصح، هواء رائع رائع. اش غادي نقول لكم، الاجواء صراحة في البلاد زوينة، ولقيتونا سالينا ديك الروينه اللي ديال العيد كذا. دابا قلت خرجت بغيت نمشي للقهوة وبان لي واحد المنظر انا زوين، قلت اجي ندير فيه نهضر فيه شوية معاكم، وفي نفس الوقت نوريكم واحد الجو كاين هنايا صراحة واعر. انتم شوفوا معايا الاجواء كيفاش دايرة، عرفتي الدنيا خاوية ثقيل. زيت الموتور ديالي قلت غادي نمشي للقهوة هنايا نشرب قهوة ومن هنا تمونطي شوية، وواحد الجو زوين والله الا جو زوين. يمكن غدا نقدر نصور لكم vlog اخر يكون فيه بزاف د الحوايج. Mais حيت شحال ما صورت الفلوغات، والله الا نسيت على الفيديوهات ديال اليوتيوب كيفاش خصهم يكونوا. الا وصلتي حتى لهنا ما تنساش دير like وشي commentaire زوين، ولا كنتي اول مرة غتشوف هذا الفيديو خصك ضروري دير لنا like باش يطلعوا لك الفيديوهات ديالنا. الروينه والبلباله.